السلام عليكم الكيب، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جولة جديدة في عنابة. من عجبنا المكتوب احنا هنا في الكور، ونبقى مع العملية كالعادة. محمد طارق بالعريبي عن تسجيل 460 ألف وحدة سكنية بمختلف السير في طريق قانون المالية لسنة 2024، بينها 230 ألف سكن ريفي. وخلال جلسة استماع أمام اللجنة المالية والميزانية بالمجلس الشعبي الوطني، أوضح وزير السكن أن البرنامج السلام ورحمة الله يتضمن 210 ألف وحدة سكنية بمختلف السير. وزارة التجارة سحب كاشفين للغاز من علامتين مختلفتين من السوق الوطنية بسبب عدم سلامة المنتوجين. ودعت وزارة التجارة جميع المستهلكين الذين اقتنوا هذه الأنواع أو هاتين العلامتين من الأجهزة بعدم استخدامها. أطلقت المديرية العامة للأمن الوطني مراقبة وثائق سائقية المركبات من مدى مطابقتها مع المكتبات والمعايير قطاع التكوين المهني بالولاية، حيث أبرم القطاع اتفاقية شراكة مع عديد المؤسسات الاقتصادية والهيئات بالولاية في توجه لدفع نمط التكوين عن طريق التمهين. ويعتبر مركب سيدر الحجار من الشركاء الفاعلين الذين يفتحوا أبواب التمهين لعدد معتبر من الممتهنين. تعرف وتيرة العدوان الصهيوني على قطاع غزة تصاعدا غير مسبوق باستهداف المدنيين والمدارس والتجمعات السكنية بالقطاع. فبعد استهداف مدرستي الفخورة وتل الزعتر شمالي القطاع، سقط صباح اليوم 31 شهيدا في غارات صهيونية استهدفت منزلا في وسط وشمال غزة. ختام هذا الموجز. لإعلاناتكم على أمواج الإذاعة الجزائرية بجميع قنواتها الوطنية، الموضوعاتية، الدولية، وشبكة الإذاعات المحلية. الوكالة الإشهارية للإذاعة الجزائرية بأشكال إشهارية متنوعة، إعلانات، إشهارات، رعاية البرامج والإشهار الرقمي. معايير مهنية عالية الجودة لتغطية المنتوجات، الأفكار والخدمات. سرعة وصول الإشهار للجماهير داخل وخارج الوطن عبر 55 قناة إذاعية، 3 قنوات وطنية، موضوعاتية، دولية، وشبكة متكونة من 48 إذاعة محلية. هنا إذاعة عنابة بعد 4 عصرا باستديوهاتنا. مستمعينا الكرام، نترقب بعد قليل الربط بإذاعة الجزائر الدولية لنقل برنامج خاص.
اسم فرنيسر واحد. تستمر جرائم الإبادة الجماعية الصهيونية ضد الشعب الفلسطيني بلا هوادة، وترتفع وتيرتها كلما زادت الدعوات لوقف إطلاق النار، فتكون استجابة الاحتلال بارتكاب مجازر يكون معظم ضحاياها أطفال ونساء ومدنيون عزل. 200 شهيد في قصف مدرسة الفاخورة على سبيل المثال لا على الحصر، وهي التابعة للأونروا الأممية، أو مجزرة أخرى في تل الزعتر. أي وحشية هذه يسكت عنها العالم ويتواطأ. ورغم ذلك لم يقدم الاحتلال لجمهوره من نتيجة سوى صور الشهداء من الأطفال والمدنيين، فالمقاومة تسبقه دائما بخطوة وتفضح فشله الاستخباراتي والعسكري. فلا مقاومة ولا وجدوها، ولا أسرى حرروهم، ولا أهدافا حققوها، فكان تبرير ذلك أمام شارعهم هستيريا القتل الجماعي للفلسطينيين. فما هي مظاهر وآثار الفشل الاستخباراتي العسكري الصهيوني؟ ولماذا يستمر العالم في الوقوف موقف المتفرج على الفظائع الوحشية التي يرتكبها الاحتلال الإسرائيلي في غزة؟ مستمعينا الأكارم، للإجابة على هذه الأسئلة وأخرى يسعدنا استضافة البروفيسور أبو بكر عبد القادر، المختص في القانون الدولي والخبير في الملف الفلسطيني. أهلا بك بروفيسور. شكرا للمستمعين الكرام. كما نسعد باستضافة الأستاذ فيصل أوقاسي، الكاتب الصحفي المختص في الشأن الأمني. أهلا بك أستاذ. مرحبا. بروفيسور أبو بكر عبد القادر، أريد أن أسألك في البداية، كيف زاد الصمت الدولي على جرائم الاحتلال الإسرائيلي في جرأة هذا الاحتلال لارتكاب المزيد من المجازر والذهاب بعيدا في هذه الإبادة الجماعية ضد المدنيين والأطفال في غزة؟ زاد الصمت الدولي نظرا لاستمرار الهيمنة الأمريكية على النظام الدولي مع الدول الأوروبية ومع المؤسسات الدولية التي لم تحرك ساكنا لحد الآن، وعلى رأسها مجلس الأمن. مجلس الأمن الآن عاجز عن اتخاذ أي قرار طبقا للفصل 7 من ميثاق الأمم المتحدة بصدد وقف إطلاق النار، واللي هو يعني مسألة عادية اتخذت في عدة قضايا من القضايا الدولية. المجلس المجتمع الدولي يبقى دائما مرتبط بالقوى المهيمنة على النظام الدولي، وهذه الهيمنة هي طبعا في تراجع، ولكن ما زالت الولايات المتحدة مع الدول الغربية تغطي هذا الكيان، وهو ما شجعه على الاستمرار في هذه المجازر المتواصلة. ولولا هذا الدعم الأوروبي والدعم الأمريكي لتوقفت هذه المجازر، لأن لحد الآن الإمداد بالذخيرة وبالأسلحة وبالخبراء وبالتخطيط يأتي من الولايات المتحدة، وهناك هناك دلائل كثيرة على هذه المسألة. وبالتالي المجتمع الدولي لا الآن ينتظر من الحكومات أو الأنظمة أو المؤسسات، لا يجب الرهان عليها. الآن أصبح الرهان على الشعوب التي هي بدأت تضغط على حكوماتها وعلى مؤسسات الدول التي موجودة فيها، وخاصة في الولايات المتحدة والاتحاد الأوروبي ودول الاتحاد الأوروبي. نجد أن هناك بعض التراجع، وبدأ التراجع ربما هل سيطول أم سيقصر، هذا بناء على المستجدات التي سوف تطرأ في المستقبل. لماذا؟ لأنه أصبحت الشعوب الأوروبية والولايات المتحدة أكثر اقتناعا ببطلان السردية والرواية الإسرائيلية. وبالعكس
هذه الدب الفلسطيني الذي سقط منذ 7 أكتوبر أو منذ اندلاع هذا المجازر العدوان الإسرائيلي، بالعكس اتضح لهم أن القضية الفلسطينية فليت من ليعة المحبة نكدي طال صبغ رجال تاع اليمال ومالو راني هاي مهمي من ترجع الفصال ونسال عليه من سباني بنجالو ما بيا غير خايف ما بيا غير خايف مشتاق يالو ما بيا غير خايف مشتاق خيالو عليك نطرح سؤالي جاوبيني في الحين قولي لي يا غزالي علاش متفارقين الغلطة ماشي ديالي اجي نفهمو الاثنين راني صادق في قوالي حبك يا زاول العين راني صادق في قوالي ديك الغيرة يا الزين نخليو الماضي يتكلم تاريخ وذكريات هو اللي بيناتنا يحكم يعرف كيف بدا نخليو الماضي يتكلم تاريخ وذكريات هو اللي بيناتنا يحكم يعرف كيف بدات ويبين من هو الظالم ما معاش حيلات انا فيك عمري ما نسلم ابدا هيات دعون الله العلي عليك نطرح سؤالي شوقي في الحين قولي لي يا غزالي علاش متفارقين الغلطة ماشي ديالي اجي نفهمو الاثنين راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين حبيتك بالصفا والنية وعملت لك همة وشان قلت انا بالنسبة لي المخيرة في النسوان حبيتك بالصفا والنية وعملت لك همة وشان قلت انا بالنسبة لي المخيرة في النسوان مهما كويتني شحال منك يا درتك الإحسان كيف تكوني بعيدة عليا يطحن وميدي فلان صورتك راسخة في بالي عليك نطرح سؤالي شوقي في الحين قولي لي يا غزالي علاش متفرقين الغلطة ماشي ديالي اجي نفهمو الاثنين راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين قلبي صافي معاك مشيت وفنيت شبابي عليك في العهد بيخلص وفيت عمري كذبت عليك
قلبي صافي معاك مشيت وفنيت شبابي عليك في العهد بخلاص وفيت عمري كذبت عليك انت اللي في حياتي تمنيت تكوني ليا الشريك على اليوم يا حبيبي شفيت وخليتني يا الغالي خليتني يا الغالي عليك نطرح سؤالي جاوبني في الحين قولي لي يا غزالي علاش متفارقين والله ماشي ديالي اجي نفهمو الكلين راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين ابدا ننساك يا غزالي ما دمت في الحياة نتمنى طلبي يوفالي وتزولي اللي عاد ابدا ننساك يا غزالي ما دمت في الحياة نتمنى طلبي يوفالي وتزولي اللي عاد نكبلي منامي بقد الغالي مشموم الخودات على سنة سيد الأرسالي زال عائلات قدرة الله العلي عليك نطرح سؤالي جاوبيني في الحين قولي لي يا غزالي علاش متفارقين الغلطة ماشي ديالي أجي نفهمو الكنية راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين راني صادق في قوالي بيد الغيرة يا زين ما دامت العمر ما نسلم ولا ننسى اللي فات قلبي يعلم به العالم مول العظمات ما دامت العمر ما نسلم ولا ننسى اللي فات قلبي يعلم به العالم مول العظمات سبحان الجليل الدايم سلك الوحلات يوفي لي قصدي وينعم على عباده الخيرات قول الموالي عليك نطرح سؤالي جاوبيني الحين قولي لي يا غزالي علاش متفارقين الغلطة ماشي ديالي اجي نفهمو التنين راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين السؤال بقى مطروح ما لقيت له الجواب لكن اليوم يا زهو الروح عرفت السبب السؤال بقى مطروح ما لقيت له الجواب لكن اليوم يا زهو الروح عرفت السبب نرسل اهلي يديروا الفتوح بحضور الاحباب تفرحي والغيرة تروح ترجعي لي حلالي بعون الله العالي عليك نطرح سؤالي جاوبيني الحين قولي لي يا غزالي علاش متفارقين الغلطة ماشي ديالي اجي نفهمو الدنيا راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين
وهذا لم يحدث في إسرائيل حتى في الحروب مع العرب. يعني يحصل لهم ربما بعد الحديث عن سياسة التهجير القسري في اشتباكات متبادلة بين حزب الله اللبناني. تدخل على الدستور اللبناني كنت عرضيت إلى مسيرة الأردن المنازعين القوسين الهيبة التي كانت تمتلكها من خلال صهراء وهو الجيش الإسرائيلي، ومن خلال المصاب وهو جهاز الاستخبارات الخارجي، انهارت بالكامل. يعني كان آخر أوراق جسد إسرائيل. نعم، تصبحكم أساتذتي الأفاضل مستمعين المتابعين عبر منصاتنا أن نذهب إلى فاصل قصير في موجز إخباري جديد. الجريمة النكراء التي ارتكبها الاحتلال الصهيوني باستهدافه للمدرستين القرى وتل الزعتر في قطاع غزة، ما خلفه القصف من سقوط لمئات الضحايا. حذرت وزارة الخارجية والمغتربين الفلسطينيين من غضب التحرير الفلسطيني والمزيد من المجازر الجماعية حق المدنيين الفلسطينيين في قطاع غزة عامة وفي مناطق شمال القطاع بشكل خاص كجزء من مجازر من جرائم المستشفيات في قطاع غزة وحمل زحوف وإخلاء 31 أطفال محدد من مستشفى الشفاء الذي يسقط عملية جيش الاحتلال الإسرائيلي. من جانبها المقاومة على حقيقة القسامة العسكرية لحركة المقاومة السلمية حماس المقاتلين يقولون من قتل 600 إسرائيليين في منطقة جحر الدين جنوب شرقي قطاع غزة. إلى اللقاء. نجدد ترحيبا بكم مستمعينا الافاضل المتابعين عبر منصاتنا الالكترونيه راديو ادريا انترناشونال في اليوتيوب والتويتر الى هذا العدد من برنامج الخاص الذي يتابع فيه مجريات الاوضاع في العدوان الصهيوني على قطاع غزه. كنت استاذ فيصل القاسي تتحدث عن الفشل الاستخباراتي المستمر الى يومنا هذا، لكن نحن نلاحظ انه يقصف مستشفى ثم لا يجد شيء. هل يقود هذا الفشل الى ارتكاب المزيد من المجازر في تقرير ربما فشل او لعله يحصل على شيء؟ هناك مقولة قديمة في يقولون كلما كان الحيوان جارحا كلما اصبح اخطر. هذا لا شك فيه. ويعني الواضح اليوم ان يعني فشل اسرائيل في الاستخبارات يعني اصبح واضحا جليا يعني للعيان، وقد كانت هناك يعني كثير من سلسلات الفشل والاخفاقات ولكن مرت عنهم وتم فقط يعني التهليل والتركيز على الانجازات التي حققها جهاز الاستخبارات الخارجي الاسرائيلي، واولها يعني كانت ما يسمى بعمليه الانتباه في الجنة، ولم تكن ناجحه بالشكل الذي اظهره الاثنان الغربي. وقد قتل في هذه العمليه وهي عمليه محاوله تحرير رهائن اسرائيليين كانوا بيد الفلسطينيين في قبل سنوات عديده،
في هذه الحادثة يعني محاولة تحرير الرهائن قتل فيها، وهذا بين قوسين قد يفسر مدى وحشية ما قريه حاليا. قتل في هذه العملية في أوغندا مقاتل الأخ الأصغر الإسرائيلي الحالي، وهو نتنياهو لا يذكر اللسان لقبه، ولكن هو الأخ نتنياهو. وهنا بدأت عملية الألعاب الأولمبية في ألمانيا في ميونخ من يعني كماندوس فلسطيني التوغل إلى داخل يعني المجمع والاستيلاء على بعض القاعات، وعجز الرهائن الإسرائيليين الذين وحاول الجهاز المصاب بعملية إنقاذ الرهائن يعني فشل الجميع، وتم قتل العديد من الرهائنيين في هذا المجمع الرياضي. ويعني كانت الهدف الرئيسي من المصاب بعدها كان هو يعني أسسوا فرقة مختصة بقتل هذا الكوماندوس الذي كان يعرف بكوماندوس أيلول. يعني هذا الفشل الذي تحقق عبر التاريخ هذه الأجهزة، ولكن لم يكن أبدا. لكن اليوم يعني أما اليوم فقد أصبح هل هو مقطوع عن المعلومة بقطاع غزة باعتبار أن المقاومة في قطاع غزة والشعب ملتزمين التزاما كاملا، وبالتالي لا يوجد توجيه ولا يوجد أي تحكم تام في الميدان؟ هل هذا هو السبب أم هناك أسباب أخرى؟ يعني القنابل والأسلحة ودليل السلاح هي الموسيقى تربوا يعني على أنغامها، فلهم لا يخشون السلاح، ولذلك يعني كانوا مضبوطون جدا في عملية الاقتحام، ومضبوطون جدا في عملية يعني في تحكم في الميدان الاستخبارات المعنوية. يعني لم تكن حاليا في نادر جدا يعني يكون احد من الجواسيس ممكن يعطي المعلومات للجهاز الاسرائيلي، لذلك الى حد الان يعني تتوغل دباباته بدون اي هدف يعني معين، ويشكون ان هناك اسلحه او عناصر من كتائب القسام في بعض المستشفيات فيقصفون فلا يجدون شيئا، ثم يكذبون ثم يروجون بأخبار، ثم يخرج أحد من ليكذب تلك الأخبار، وها هو حاليا حد الساعات الاستخباراتي والإعلام. أستاذ أبو بكر، يعني شيئا فشيئا تأخذ صدى في المنطقة، ومن ربي سهل قدر نطول يعني السفينة جالاكسي حصلة شوية كبيرة شوية الإقليمية اليمنية. يعني في نظر قانون الدولي كيف يمكن تفسيره؟ هي في الحقيقة يا ربي المنطقة كان من البداية الزيارات المتتالية والتصريحات عن سواء الولايات المتحدة أو الدول الغربية بعدم توسيع هذه الحرب لتشمل مناطق، ولكن للأسف هم أول من قام بتوسيع هذه الحرب. هم الآن يريدون السياسيين ويشاركون حتى في العملية العسكرية، وهناك أخبار وشواهد كثيرة تدل على ذلك. فكان الرد منطقي والرد طبيعي أن الحلفاء المقاومة الفلسطينية في اليمن وفي العراق وفي سوريا وربما جهات أخرى هي الأخرى تشارك في هذه العملية، فهذا العمل كان منتظرا مسلحا، هو يعتبر نوع من دفاع النفس على التنادي والإبادة الجماعية والتي يجرمها القانون الدولي، وفي نفس الوقت القانون الدولي يحض على مساعدة حركات المقاومة بالتحرر من الاحتلال الأجنبي بالقرارات الجمعية العامة واضحة في هذا الموضوع، لأن نحن هنا
لسنا بصدد إرهاب، ولكن نحن بصدد مقاومة تهدف إلى تغيير مصير الشعب الفلسطيني. وبالتالي هذا ما يجري لا أعتبره مناقضا للقانون الدولي، لأنهم هم أصلا لا يعترفون بالقانون الدولي. الولايات المتحدة لم توقع على اتفاقية قانون البحار معروف، وبالنسبة للكيان الصهيوني لا يعترف بهذه الأمور. عندما ونتنياهو هناك تصريح موثق بالنسبة لي، قال عندما الأمور تتعلق بالمصلحة الإسرائيلية فالقانون الدولي والجمعية العامة تأتي في وهذا ما نحكمناه اليوم. أستاذ بدر، يعني اليوم فيه دعوات من مسؤولي الاحتلال إلى الالتزام بالقانون الدولي للبحار وتجريم كما يقولون هذا الاحتجاج بهذه السفينة، وهذا القانون الدولي الذي كان العالم يدعوهم باسمه لوقف هذه الإبادة الجماعية لم يستجيبوا له. نعم، يعني كيف نقرأ هذا التناقض؟ التناقض هذا تعودنا عليه، عندما تكون الأمور في مصلحتهم فأمور القانون الدولي لا تطبق. وحتى قرار مجلس الأمن لا يصدر قرار مجلس الأمن الأخير 2712 الذي يدعو إلى هدوء وكان يعكس كل المطالب، رغم أنه كان يعكس كل المطالب الإسرائيلية، فقط لم يتضمن نفس التي يدعو إسرائيل والكيان الصهيوني والولايات المتحدة رفضوه قبل صدوره. فكيف من هنا حتى المجتمع الدولي اللي هو مجلس الأمن الدولي الذي تكلم 25 مرة ينادى على المجتمع الدولي أن تؤثر المادة 39 مشهورة عندهم لقبوها جدعون. وإذا قلنا جدعون فالآن يعني كل يعني عملاء الاستخبارات الإسرائيلي يعني يتسمون بأنهم عملاء جدعون. فمن هو جدعون؟ جدعون في التوراة في إصحاح القضاة يقول بأنه كان رئيس قبيلة إسرائيلية وفي إحدى الحروب استطاع التوغل إلى يعني حتى
منطقة العدو، واستمع يعني استرق بعض الأخبار، وبتلك الأخبار استطاع في الغد يعني هزيمة العدو. وبقت هذه الأساطير يعني أن إسرائيل يمكنها أن تتفوق على العالم بفضل جلب المعلومات، وهذا ما فعلوه بعد إجلائهم من بابل قبل المسيح، ثم بعد إجلائهم الإجلاء الثاني والأخير في سنة 77 بعد ميلاد المسيح عليه السلام. فبقى يعني يهود الفتاة يتوددون إلى السلاطين وإلى الحكام في البلاد التي مكنتهم بتلك الأخبار وإعطائها للحق، وكذلك وهم تجسسوا، وكذلك كانوا يفعلون مع البيان وقطرات الجزائر، وكان من المقربين إلى بشوات الجزائر بفضل الأخبار التي كانوا يعطونها له حتى يعني ضد شعبه. وهذا معروف لمن له أدنى اطلاع على التاريخ والتاريخ العالمي. الجسسة والأخبار وجمع الأخبار في كثير من الانتصارات في بلادهم، وانقلبت حروب فرنسا وحروب نابليون وحروب الدول الأوروبية الكبرى مثل انجلترا مثل اسبانيا، يحملونها فكانوا يجمعون الاخبار ويبيعونها وبقت عندهم هذه الثقافه، ثقافه التجسس، الى ان استطاعوا يعني انشاء الدوله وقامت المصاد على نعم على الكيان دوله الاحتلال، واستطاعوا يعني انشاء جهاز الاستخبارات الخارجي على انقاض الاردن. ولكن يعني لم يكن ابدا جهاز الاستخبارات كل الاجهزه الاستخباراتيه الاسرائيليه بتلك القوه وتلك الهيمنه والجبروت يعني التي صورها بها الاعلام الغربي، فهم يعني في نفس الوقت يتحكمون بكل الاعلام عبر العالم، وهم الذين اعطوا تلك العظيمه جدا بانه جهاز لا يفهم وجهاز لا يخفى عنه شيء. الضربة التي وجهتها المقاومة كيف أسقطت ولذلك كانت عملية 7 أكتوبر بالنسبة لأجهزة الاستخبارات الإسرائيلية عاصمة الضغط، يعني قضت عليهم يعني بعد ذلك فقد يكونون الإعلام الذي يسيطرون عليه فهم خبراء في تجديد الهزيمة والانتصار والدعاية الحربية نفسها، وهذا يدخل في إطار دعايتهم الحربية منذ قيام كيانهم. أستاذ أبو بكر، يعني الهولوكوست الذي كان ضحيته اليهود ويعني النازيون قتلوا الأطفال والنساء وأحرقوا في المحارق وما إلى ذلك، يعني هذه هي الرواية. اليوم ما هو الفرق ما بين الهولوكوست وما بين الإبادة الجماعية والجرائم التي ترتكبها آلة الحرب الصهيونية التي لا تفرق بين أحدين؟ ما هو الفرق بين الحدثين؟ عندي ملاحظة بالنسبة للهولوكوست والناس حتى بالشك فيه هو روزي غروزي وتم شنو هو الباب تاعك انت تخرج يدك حد من برا وتم فرض على العالم شنو عطي الطاقة؟ صدر قرار الجمعية العامة في 2005 لاحتفال باليوم العالمي للهولوكوست، وعلى كل حال هم استخدموا الهولوكوست هذا كوسيلة لتطبيق مشروعهم يعني الهيمنة معلش يبقى استهداف النازية لليهود موجود يعني تاريخيا موجود. لا موجود. ولكن السؤال هنا ما الفرق بين هذه الرواية؟ نأخذ هذه الرواية كما تروى، ما الفرق بينها وبين ما تقوم به آلة الحرب الصهيونية ضد الفلسطينيين؟ احنا الان كنا نسمع على امور تاريخيه وقعت لما نشاهد الان نشاهد هذه نقول له هولوكوست ولا نازيه اكثر من
كان مقترح اكثر يعبر عن هذه الاباده نقوله. لماذا؟ لان الامور التي وقعت اولا مبالغ فيها و يعني ما جات محل نقاش، ولكن بالنسبه للحديث نشوفها بالصوت والصوره والمباشر ومجتمعات العالم كلها قد تفاعلت معها وقد اسقطت كل الروايات التي كان يتغنى بها اليهود على اساس انهم مجتمع وانهم ضحيه ومظلوميه الشعب الاسرائيلي في عبر التاريخ. هذه الاحداث اسقطت كل الامور بالعكس. الان اصبحت الروايه الفلسطينيه على والسرديه الفلسطينيه على المستوى الدولي هي التي تحضر الاهتمام، بدليل ان الاناشيد والاغاني بالنسبه في امريكا اللاتينيه في اوروبا في امريكا نفسها الان هناك صراع، هناك بدات انشقاقات في الحزب الديمقراطي السويديه. نعم في ايطاليا في بريطانيا حتى الحكومات التي كانت تنادي بحق الدفاع عن الشعب على النفس بالنسبه وتؤيد الحقوق المسلمين اصبحت الان في ضغوط تواجه ضغوط داخليه وضغوط شعبيه لكي تتراجع عن مواقفها السابقه. وفعلا بدات هذه الامور تظهر في الميدان. لماذا؟ لان الان نعيش حكم التطور والاعلام ووسائل التواصل الاجتماعي، فالان ما الحقش المفروض فقط وسائل الاعلام التقليديه. وسائل الاعلام الحديثه هي هذه بالعكس تعتبر من حروب الجيل الخامس الميدان والكلمه، هي ربما تكون اشد وقت من السلاح، وبالتالي الهولوكوست ما اصبحوش نفس الاهميه في القضيه التي نسمعها فوق. الان مثلا يعني ربما في بدايه الشهر ظهر الميدان خلال اسوء الهولوكوست والاسوء. لماذا؟ لان الناس تعيش وترى، يعني ما كانش تسمع وتقرا، لانه ربما قلت لك بدليل انه حتى بعض الكتاب يشكك في عدد الذين تم قتلهم في الهولوكوست. نعم، في مجال الدعاية الإعلامية التي تحدثت عنها الأستاذ أوقاسي هناك يعني دعاية صهيونية، لكن هناك إعلام أيضا من المقاومة. ولاحظنا أنه كلما خرج ناطق باسم كتائب الشهيد عز الدين القسام أبو عبيدة إلا وأحدث رعبا كبيرا. اليوم الكيان يعترف بمقتل 63 قتيلا في صفوفه، لكن الناطق باسم كتائب القسام أبو عبيدة يقول بأن قتلاكم أكثر بكثير سلام نضحى يا باشا. حكومة الاحتلال لقد استطاعت إسرائيل أن تهيمن على العالم وتسيطر على أجزاء كثيرة من العالم في الإعلام الغربي هو المتصدر. واشنطن بوست، وول ستريت جورنال، الصحافة في فرنسا نعرفها كلهم إما يهود وإما متهيئين أو متصدرين، نعرفهم جيدا تاريخ. ولذلك حاليا يقول هذه هزمهم أبو عبيدة، وأعتقد أن بالميكروفون فقط، لأن الحق لا يحتاج إلى الباطل لينتصر. الحق ينتصر بالحق، وهو يأتي بأفكار صحيحة ويأتي معلومات صحيحة. ولا سلطة الهدى لا سلطة الهدى أن إسرائيل مثلا كمل طول هذا الأمر. آخر إبداعات الإعلام الإسرائيلي حاول أن يروجه ويسوقه للعالم، وهو يعني في سياق الفصل الذي تحدث عنه الأستاذ المطار. يعني أن كتائب القسام لما دخلت إلى المستوطنات قامت يعني يعني بان عوارض وبان عيبه فسكتوا عنه. هذا الأسبوع ابتدأوا شيئا آخر وهو اغتصاب النساء، وهذه الاغتصابات وحاولوا تسويقه. والبارح أمس يعني في الصحف الفرنسية يعني هناك من الفرنسيين ومن المتصلين من يحاول جمع إمضاءات للتنديد بهذا الاغتصاب الجماعي الذي بزعمه ارتكبت وكتب يعني الجهة الإعلامية لحماس أن الكثير من النساء الذين اللواتي تم إطلاق سراحهم شهدوا على
هذا الشباب القسام بالمعامله الطيبه. باختصار لو سمحت، ارتفاع عدد القتلى في صفوف جيش الاحتلال يعني سوف يضغط على الحكومة ضغطا كبيرا، إضافة إلى التكلفة الاقتصادية التي هي كبيرة جدا بالنسبة له. قبل يومين تكلم نتنياهو ولأول مرة أن يعني أظهر نوعا من التأسف العدد كبير للمدنيين القتلى، وهذا مما يعني يبين ان ضغطا عالميا كبيرا بدا في التحرك، ورأينا هذا من خلال بداية يعني توجيه الرأي العام في أوروبا من المساندة غير المشروطة بإسرائيل. لا تتحدث عن قتلى في صفوف الجيش الاحتلال، يعني كيف تضغط على الحكومة كي توقف هذا الهجوم؟ يجب في تأييد الإعلام داخل إسرائيل على الحكومة، وكما قلت في بداية القصة هي أيام، لأن يعني قد انتهت أيام نتنياهو، فهي إلا أيام ويعني تنتهي الحرب وستزول هذه الحكومة، لأن كل الرؤوس الفاعلة حاليا في السياسة الإسرائيلية تطالب برحيل نتنياهو. حتى الإعلام بدأ يقول أنه لا يصمد سوى 3 أسابيع. ويقول بالحق الواحد أن إسرائيل لا قيام لها مع نتنياهو، وهذا انتصار سياسي لشباب القسام. وصلنا إلى ختام هذا العدد، أشكرك شكرا جزيلا الأستاذ فيصل أوقاسي الكاتب الصحفي المختص بالشأن الأمني، كما أشكرك شكرا جزيلا البروفيسور عبد القادر أبو بكر المختص بالقانون الدولي والخبير في الملف الفلسطيني، وأشكركم مستمعينا الكريم على حسن المتابعة والإصغاء، وإلى اللقاء. المجمع الصناعي لإسمنت الجزائر إعلان. تعلن شركة الإسمنت إحجار السود فرع المجمع الصناعي لإسمنت الجزائر جيكا عن انطلاق عملية تسويق منتوج إسمنت من نوع جيكا بيتون المعروف بجودته العالية والمميزة، موظف في أكياس ذات وزن 25 كيلوغرام مع خفة الوزن وسهولة الحمل، حتما ستشعرون بالراحة. زيد اقتصادي ومناسب لجميع أعمال البناء والتشغيل جيكا بيتون جودة مغرية وأمان. مع جيكا ابني من تتمنى، ابني من تمنى. الوجه الآخر لإذاعة عنابة عبر الفيسبوك. تابعونا. عندها كبيرة شوي. صغار شيوخ وأطفال لنصرة الحق والعدل الأقصى أمانة في عنقهم. تتابعون بعد لحظات النشرة الجهوية من القناة الأولى على أمواج إذاعة عنابة. تتابعون بعد لحظات النشرة الجهوية من القناة الأولى على أمواج إذاعة عنابة. تتابعون بعد لحظات النشرة الجهوية من القناة الأولى على أمواج إذاعة عنابة. قرارات الاستفادة من 700 وحدة سكنية في مختلف الصياغة واستئناف أشغال إنجاز 4 أقطار سكنية دون استفادة تضم 4500 وحدة سكنية عمومية. بين البرنامج التكميلي للولاية خاصة فيما يتعلق بشبكة الطرقات. المجلس الأعلى للشباب ينظم منتدى دعم الاقتصاد الدائري في ولاية سطيف، وأن ولاية
أزيد من 660 ألف قرص مهلوس وكميات ضخمة من التبخر. تفاصيل الجريدة المحلية. بداية تم اليوم لكشف توزيع مقررات الاستفادة من 700 وحدة سكنية في أكثر السياق عبر عدد من البلديات في انتظار تسكين حوالي وحدة سكنية مع نهاية السنة الجارية. التفاصيل في المراسلة المقررات السكنية بمقر الولاية والتي شهدت توزيع مقررات 696 سكنية في مختلف السياق. الحمد لله نسمع في هذه المدة ربما اليوم الحمد لله لتشكيل الصحة التجارية في البروسيدور طلعت بتخيل هذه العملية حسب والي ولاية جيف السيد إبراهيم الغميري تأتي في سياق سياسة الدولة الراعية إلى توفير السكن بهدف تحسين الإطار المعيشي للمواطنين. مواطن هذه الاستفادة خصت مختلف السياق سكنات اجتماعية وزعنا 80 سكن اجتماعي والسكن تقوي الملاعب وكل سكن رئيسي وكذلك سكن بصفة واحد الإيجار في سكن. هذا شطر من برنامج سكني قيد الإنجاز ولاية تحصل أكثر من 15 سكن في مختلف السياق قيد الإنجاز. ضمن النطاق الريفي للولاية مركز كثيرا على السكن الريفي في برنامج إضافي في الخمسيات العام الريفية حاليا هي التوزيع. هذا ومن المنتظر توزيع 1000 وحدة سكنية في مختلف السياق مع نهاية السنة الجارية بالنظر لوتيرة الإشغال المتسارعة في مختلف الورشات. وبولاية سكيد تكلفت أشغال إنجاز 4 أقطار سكنية تضم 4500 وحدة سكنية في صيغة السكن العمومي والتي من شأنها القضاء على السكن الهش على مستوى الولاية. التفاصيل مع هدوء. ثلاثة أقطاب سكنية بولاية سكيد تضم 4500 وحدة سكنية عمومية استهدفت منها الأشغال بعد توقف تجاوز العقد من زمن أبرزها القطب العمراني ببوزعرير المخصص للقضاء على السكن الهش. مدير العام لديوان الترقية والتسيير العقاري سفة دراجي. القطب الأول تاع بوزعرير في 1680 سكن على سكن يسير وتيرا جد قليل. اليوم وصلنا السكن راهي في 95 بالنسبة تاعها وصلت 180 سكن. بدأت الوزارة المنطقة الناس من أجل مدينة شوية شهر إلى 18 شهر ودوها في 5 جويلية 2024 كذلك مدينة تاير بالنسبة عينة المقاولة بالإنجاز جملة رئيسية وسيلة الاعتبار الأراضي بالأكملية المصير. القطب العمراني صالح حبوك والورشة السابقة لممتلكة أشغال لمتعرض برنامج السرعة والحديث لإنجاز المشاريع السكنية العمومية ومن السلطات العمومية وعلى رأسها ونسبة التي أكدت أنه لا مكان للمتقاعسين في إنجاز هذه المشاريع السكنية. وضمن برنامج التكليف التنموي بالولاية استفادت عدة مشاريع ودورية ذوي سلسلة من مشاريع لفك العزلة خاصة ما يتعلق بشبكة الطرقات ومن شأنها خلق الانسيابية المالية وبعد الانتعاش الاقتصادي الحديث عن مستوى التفاصيل مع محمد سعيد. استعيدت ولاية السلسلة برنامج التكوين بالكامل من مشاريع تخص الاعتبار بشبكة الطرقات الملكية والوطنية وهو يتضمن المواطن. شبكة الطرقات ستساهم في انتعاش بداية المدينة من خلال تلك الرحلة وكذا تطوير المسافة الجديدة للقضاء على النقاط السوداء التي تتسبب في الكثير من حوادث المرور الازدواجية. الرابط بين هذا الطريق ستكون حركية اقتصادية حركية تجارية من جانب كشف والي الولاية فتح
منتجات الصناعة المحلية ومؤسسات تنشر محليا، وذلك إضافة لبرنامج الاحتفال بالأسواق العالمية التكنولوجية الذي يتمثل المدينة لأجل عرض كل المنتجات التي تسعى بها الولاية وإبراز الطاقات والقدرات الإنتاجية في المجال الصناعي على مستوى الولاية، حيث تم خلال المعرض عرض أهم المنتجات التي توجد في ولاية جلفة، وكذلك جميع أجهزة الدعم وأجهزة المرافقة والأجهزة المالية المتواجدة على مستوى ولاية جلفة، دائما الهدف بخلق ثقافة مقاومتية بيئية جديدة على مستوى الولاية وتشجيع الشباب من حامل المشاريع على الاستثمار وعلى خلق مؤسسات مساهمة. المؤسسات المشاركة أكدت أن المعرض يسمح بالتعريف بالإنتاج المحلي لتطوير الحركية الاقتصادية. هنا مضاحية جلفة، النبات، العجائن، السميد، الكارنة، عندنا منتوج تاعنا منتوج ربيعي 100% نجحت ما شاء الله. المنتوج تاع المواطن زيت زيتونة ضروري جينا باش نعرضوا الإنتاج تاعنا يعني ما شاء الله. يشير الوفد أن جلفة قد عرفت وعلى مدار الأسبوع أنشطة عديدة في إطار الأسبوع العالمي لمقاومة الجهل. كما انطلقت بولاية مستغانم طبعا 13 الأسبوع المقاولاتية بمشاركة عدد من المؤسسات الصناعية والمؤسسات الناشطة محليا، وهذه أصداء بعض المشاركين في التظاهرة جمع الميكروفون حسيبا بالأمس. ديالي دوك اللي هي
ذاته كمية من الحبوب المهلوسة. تم توقيف 13 شخص من بينهم امرأة كانت الإصابة تستعملها في تمرير هذه السموم، وحجز كمية معتبرة من الأقراص المهلوسة ذوي الإسقاطي، أسلحة بيضاء، أقنعة، و51 مليون و500 سنتيم من عائلات ترويج هذه السموم. تم إنجاز ملف قريبة غلطت في الدورة أمام الجهات القضائية. كانت تمكن عناصر أمن دائرة جامعة بولاية المغير من حجز ما يفوق 660 ألف قرص مهلوس وكميات معتبرة من التبغ، وذلك على مستوى الحاجز الأمني. تفاصيل العملية مع محافظ الشرطة صابر خليل تشريحي رئيس خلية الإعلام والاتصال بأمن ولاية المغير. العملية كانت انقطاع بشبكة إجرامية منظمة تم حجز ما يزيد عن 167 ألف من المخدرات العقلية وكان 70,000 عدة سجائر و2800 مقال ذكي. بالطبع الاستمرار في هذه القضية وبالتنسيق الدائم والمستمر مع السيد وكيل الجمهورية لدى محكمة الجامعة تم توقيف باقي أفراد الشبكة الإجرامية وذلك بمجموع 4 أشخاص متورطين. ختام الجريدة للخارجية وأبرز ما جاء توزيع مقررات الاستفادة من 700 وحدة سكنية في مختلف الصيغ واستئناف أشغال إنجاز 4 أقطار سكنية بولاية سكيت تضم 4500 وحدة سكنية عمومية. مشات ودواوين ولاية سمسير تستفيد من مشاريع تنموية ضمن البرنامج التنفيذي للولاية خاصة فيما يتعلق بشبكة الطرقات. المجلس الأعلى للشباب منتدى دعم الاقتصاد الدائري لولاية سقيف. أمن ولاية المغير يحجز أزيد من 660 ألف قرص مهلوس وكميات ضخمة من التبغ. كانت في إخراج الجريدة عتيقة بسلاس وعبر تقنية اللايف ستريمينج فيديو صلاح الدين الزد. بعد قليل تعود إكرام يشتري ضمن الحصة الخاصة بمتابعة الأوضاع في غزة على ضوء استمرار العدوان الصهيوني. بنتي وهذا هو البروبليم تاعك، انت شفتي اللي يديروا لي خليتيني الذهبية هذاك هو بعد لازم توفر قبلك تخلي بريدي ما يتحللكش، لازم اختك تجي تعطيك تعطي فرصة ليك باه تقدري تعاودي تخليه بريدي باسكو الكود لازم يوصل لك تم باسكو يخي عندك باش تمشي بالجي بي اس هي. لإعلاناتكم على أمواج الإذاعة الجزائرية بجميع قنواتها الوطنية الموضوعاتية الدولية وشبكة الإذاعات المحلية. الوكالة اطلع كيما طلعت تاكسي بأشكال شهرية متنوعة إعلانات إشهارات رعاية البرامج والإشهار الرقمي معايير مهنية عالية الجودة لتغطية المنتوجات الأفكار والخدمات سرعة وصول الإشهار للجماهير داخل وخارج الوطن عبر 55 قناة إذاعية 3 قنوات وطنية موضوعاتية دولية وشبكة متكونة من 48 إذاعة محلية. فعالية الوصول الرقمي والإشهار عبر البث الحي على منصة الإذاعة الجزائرية بجميع القنوات على تطبيق الجيم راديو وعلى أبل ستور وجوجل بلاي. الإشهار على أثير الإذاعة الجزائرية سرعة انتشار وفعالية بكل مهنية. وعلى المنصات الرقمية. زوروا موقع الوكالة الإشهارية للإذاعة الجزائرية راديو الجديد /. الإذاعة الجزائرية تضع بين أيديكم منصة الرقمية خطة إنتاج هاتف وموقع إلكتروني لإعلاناتكم ولكن الأخبار صوتا الصرف والمنصات عبر البث الحي دونك هذاك الاول 55 قناة الموضوعاتية والجديدة. هذا إعادة استماع البرامج والمفضلة في أي وقت عبر خدمة بودكاست لتحليل التطبيق وتصفح أخبار الإذاعة الجزائرية. زوروا موقعنا الإلكتروني www. إذاعة عنابة بيان إعلامية. فنحن نقبل حتى باقي لك باقي خلاص.
الصالحين يدعمون في الخدمة العمومية وتفادي تراكم الفواتير. تلتمس مديرية التوزيع عنابة قيم المواطنة وروح المسؤولية الجماعية والفردية لدعوة زبائنها الكرام إلى تسديد مستحقات استهلاكهم للكهرباء والغاز من خلال طرق وخلي رايح اللي الباب صح قبل يجدي كلش بعد رجع يدي القطوة تاعو أو مكاتب البريد أو التسديد عبر الموقع الإلكتروني للشركة. تبقي مديرية التوزيع عنابة في خدمة زبائنها الكرام وتسعى دائما لترقية خدماتها ووضع إجراءات تسهيلية لتسديد هذه المستحقات استهلاكية الطاقة. تحبي تطلعي حوايجك وتجي تدي القطوة بالراس. بصح كيف راح تهزي الحوايج من بعد؟ طلعها هي وهم يهزوا بشرطة. ما يسرقولكش في دي كاميرات. ميرسي بارك الله. صح يا اختي ربي يسهل. خلي عليك الباب خلي عليك. تخرجني نورمالمون ديريكت ولا نرجع برك.